بالنسبة للطلبة اللي باغيين يخدموا عروضهم التقديميه، عندكم يعني عده تطبيقات ومواقع اللي تقدروا تخدموا بهم العروض التقديميه هذه. من بينها ال PPT، هو اللي كما نقولوا يتربع على عرش العروض، يسمى من ناحية هو الاسهل، واصلا موجود يعني من بكري وزادوا داروا فيه تعديلات. عندكم، هذا نهضر على ال PowerPoint، عندكم ال Canva ايضا. Canva يعني مليح بزاف، وشي برك فيه واحد العفسة، اسمها تقدر télécharger فيديو. وكاين تطبيق يسموه جاما، اسمها هذوك اسمهم تطبيقات الذكاء الاصطناعي، اللي وين تضع له مثلا PDF ولا وهو مباشرة يعطيك العروض. وشي برك حنا كما نقولوا المذكرات التخرج العروض تاعها نوعا ما لازم تكون personnalisée، تسمى لازم انت تستكلف بها، وين يعني وين انت اللي تحدد العناصر اللي تكون، même الاستاذ يكون على اطلاع، لانه الاستاذ هو ادرى باراء لجنة المناقشه، راح يقول لك وش العناصر اللي لازم تركز عليها، العناصر اللي لازم ما تركزش عليها et cetera. اضافه الى بعض التطبيقات والمواقع اللي وضعتها لكم هنايا، وبالتوفيق.